أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما لينذر بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا هؤلاء قومنا اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا وإذ اعتزلتموهم وما يعبدون إلا الله فأووا إلى الكهف ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة من ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فابعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا
سيقولون 3 رابعهم كلبهم ويقولون 5 سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون 7 وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9 قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا وضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبيد هذه أبدا وما أظن الساعة قائما ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا أو يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا
يا ليتني لم أشرك بربي أحدا ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء إن أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا وعرض على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس كان من الجن ففسق عن أمر ربه أفتتخذونه وذريته أولياء من دوني وهم لكم عدو بئس للظالمين بدلا ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عبدا ويوم يقول نادوا شركائي الذين زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليضحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا وتلك القرى أهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا وإذ قال موسى لفتاه لا أبرح حتى أبلغ مجمع البحرين أو أمضي حقبا فلما بلغا مجمع بينهما نسيا حوتهما فاتخذ سبيله في البحر سربا فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا
قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا قال ذلك ما كنا نبغي فارتد على آثارهما قصصا فوجد عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا قال إنك لن تستطيع معي صبرا وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من أمري عسرا فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجد فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ مطلع الشمس وجدها تطلع على قوم لم نجعل لهم من دونها سترا كذلك وقد أحطنا بما لديه خبرا ثم أتبع سببا حتى إذا بلغ بين السدين وجد من دونهما قوما لا يكادون يفقهون قولا قالوا يا ذا القرنين إن
يأجوج ومأجوج مفسدون في الأرض فهل نجعل لك خرجا على أن تجعل بيننا وبينهم سدا قال ما مكنني فيه ربي خير فأعينوني بقوة أجعل بينكم وبينهم ردما آتوني زبر الحديد حتى إذا ساوى بين الصدفين قال انفخوا حتى إذا جعله نارا قال آتوني أفرغ عليه قطرا فما استطاعوا أن يظهروا وما استطاعوا له نقبا قال هذا رحمة من ربي فإذا جاء وعد ربي جعله دكا وكان وعد ربي حقا وتركنا بعضهم يومئذ يموج في بعض ونفخ في الصور فجمعناهم جمعا وعرضنا جهنم يومئذ للكافرين عرضا الذين كانت أعينهم في غطاء عن ذكري وكانوا لا يستطيعون سمعا أفحسب الذين كفروا أن يتخذوا عبادي من دوني أولياء إنا أعتدنا جهنم للكافرين نزلا قل هل ننبئكم بالأخسرين أعمالا الذين ضل سعيهم في الحياة الدنيا وهم يحسبون أنهم يحسنون صنعا أولئك الذين كفروا بآيات ربهم ولقائه فحبطت أعمالهم فلا نقيم لهم يوم القيامة وزنا ذلك جزاؤهم جهنم بما كفروا واتخذوا آياتي ورسلي هزوا إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا خالدين فيها لا يبغون عنها حولا قل لو كان البحر مدادا لكلمات ربي لنفد البحر قبل أن تنفد كلمات ربي ولو جئنا بمثله مددا قل إنما أنا بشر مثلكم يوحى إلي أنما إلهكم إله واحد فمن كان يرجو لقاء ربه فليعمل عملا صالحا ولا يشرك بعبادة ربه أحدا آمنت بالله صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد. Respected viewers, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I pray that everyone is in the best of health, both physical and spiritual. Ameen. Inshallah ta'ala, today what I would like to do is share with you two stories which stem from our master, from our beloved Sayyiduna Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. Two stories which can be found in the works of Imam Nawawi, Riyadus Salihin. The first one is a story, basically our Messenger alayhi salatu wasalam explained, whereas there was a transaction, a deal, whereas one person sold some land to another person. The person who bought the land, he had the land for a period of time, and on one particular occasion he was digging away and he came across a whole vessel of gold coins. And what he did when he saw the gold coins, he went to the original seller, the person who sold him the land in the first place, and he put all of the gold in front of him, and he said to him that this is the gold that I found on the land that you sold to me. However, I only bought the land, I did not buy the contents. So I understand that this gold that I have dug up and found, it actually belongs to you, the seller of the land in the first place. Subhanallah, a real show of honesty and integrity. The person who sold the land, he was equally pious, and he said to the man and said that, look, when I sold the land to you,
I did not just sell you the land, I sold you all of the contents as well. So therefore the gold does not belong to me, it belongs to you in reality. So whereas normally you would see that people would fight in order to claim the gold, these two pious individuals, they were shunning away from it out of taqwa, out of piety, to ensure that they did not take the right when it did not belong to them. These two individuals, they could not reach a conclusion, and so they came to a third person, an arbitrator, and they asked him about the situation, that who does the gold really belong to? Does it belong to the buyer, or does it belong to the seller? The third person, the arbitrator, he asked a very simple question. He said to one of them that, do you have any children? He said, yes. He asked the other one, do you have any children? He said, yes. He goes, does one of you have a son and one of you have a daughter? Both of them replied in the affirmative. Subhanallah, the arbitrator quite simply said that please marry off the son and the daughter from each partner, and you can spend the wealth and spend the gold on both of them. So both of them in the end were very happy with that situation. It is important to remember in this story that it is not the case that they did not want the gold. They wanted to ensure that the gold was rightfully theirs. They did not want to eat haram food. So this itself is an important lesson in that. The second story again is taken from Riyadh al-Salihin, and it goes back to the time of Sayyidina Sulaiman and Sayyidina Dawood alayhimus salam. There were two women who had just given birth to children, both of them. However, on one evening, a wolf came along and snatched and took away one of the babies. When this happened, the two women began arguing one another, and one of them said, well, it is your baby that the wolf has taken. The other woman turned around and said, no, it is your baby that it is taken. My baby is right here. So these two women, they presented themselves to Sayyidina Dawood alayhi salam. Sayyidina Dawood alayhi salam ruled in favor of the older woman. Later, the two women happened to be passing by Sayyidina Sulaiman alayhi salam. When Sayyidina Sulaiman alayhi salam heard about the case, that they were fighting with one another, that whose baby had been taken by the wolf, whose baby is still intact, what Sayyidina Sulaiman alayhi salam quite simply said is, bring a knife to me. A knife was brought to him, and he said, what I will do is that the existing baby, I will cut it in half. One of you can have one half and one of you can have the other half. When Sayyidina Sulaiman alayhi salam made this suggestion, then immediately the younger woman cried out and said, may Allah subhanahu wa ta'ala have mercy upon you, let the older woman have the baby. She did not want the baby to be cut into half. When Sayyidina Sulaiman alayhi salam saw this reaction from the younger woman, she ruled in favor of the younger woman and said that you can have it. Two simple stories, two truthful stories from the Sadiq, from the Masduq, Sayyidina Muhammad sallallahu ta'ala alayhi wa sallam. They both had different scenarios, they both had different circumstances, but both of them really, they show the importance of what we call sulah. Sulah in Arabic means to bring people together. It means arbitration. It means that when there is friction, when there is division, when there is misunderstanding between two parties, then the person who tries to bring people together, to try to bring a decision, an outcome which everyone can agree to, then this is something which Allah and His Messenger sallallahu ta'ala alayhi wa sallam, they look favorably upon. It is something which is encouraged in our religion. Sayyiduna Rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallam once said in a hadith sharif, Ala ukhbirukum bi'afdali min darajati siyam was-salah was-sadaqah, that dear companion, shall I not tell you something which in terms of rank holds an equal if not higher rank than fasting, salah and giving sadaqah? The companions replied that, Ya Rasulullah, please tell us. To which our Messenger alayhi salatu wasalam said that try to join the hearts of people, bring people together, arbitrate between them. When there are quarrels and misunderstandings between people, then bring them together. And that is why Sayyiduna Rasulullah alayhi salatu wasalam amalan, he showed this in his blessed life, that he was a person who could bring people together. You are all familiar with the story of how prior
to the public announcement of Nabuwwah at the age of 40, Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam act as a perfect diplomat, a perfect arbitrator between the people of Quraysh when they disputed who should place the Hajr Aswad, the black stone, in its rightful place after the reconstruction of the Kaaba Sharif. I think in this day and age, and I will conclude with this, is that the role of sulh, the role of arbitration, the role of trying to bring about a middle ground when we have differences of opinion is more important than ever. And that is the climate, because of the climate that we are living in currently, everything has become very, very polarized. That there are extreme opinions on any given issue. We find that it is easier for people to dispute with one another than to agree with one another. Even politics by its nature has become either very right-wing or very left-wing. So owing to these circumstances and owing to the climate that we are living in, the role of arbitration, the role of bringing people together, the role of acting as a diplomat like the sunnah of our messenger alayhi salatu wasalam becomes more and more important. And what these two stories show, and certainly the perfect and radiant character of Sayyiduna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, when one takes the role of a person who brings people together, then he is getting rewarded by Allah. He is acting upon the flawless sunnah of Sayyiduna Rasulullah alayhi salatu wasalam. May Allah subhanahu wa ta'ala unite all of our hearts in this divisive time. May Allah subhanahu wa ta'ala forgive our sins. Ameen. Wa ma alayna illa al-balag. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. مدینے کے تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں. اے مدینے کے تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں. تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں. تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں. جو مدینے سے دور رہتے ہیں ہجر و فرقت کا رنج سہتے ہیں. جو مدینے سے دور رہتے ہیں ہجر و فرقت کا رنج سہتے ہیں. وہ طلبگار دید رو رو کر وہ طلبگار دید رو رو کر اے میری جان سلام کہتے ہیں. تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں. آرزوئے حرم ہے سینے میں اب تو بلوائیے مدینے میں.
تو بلوائیے مدینے میں تجھ سے تجھ ہی کو مانگتے ہیں جو تجھ سے تجھ ہی کو مانگتے ہیں جو مسلمان سلام کہتے ہیں تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں جن کو دنیا کے غم ستاتے ہیں ٹھوکریں در بدر کی کھاتے ہیں جن کو دنیا کے غم ستاتے ہیں ٹھوکریں در بدر کی کھاتے ہیں غم نصیبوں کے چار گر تم کو غم نصیبوں کے چار گر تم کو پریشان سلام کہتے ہیں تیرے عشاق تیرے دیوانے جانے جانا سلام کہتے ہیں اے مدینے کے تاجدار تجھے اہل ایمان سلام کہتے ہیں